अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद दोस्तों। आपका क्या हाल है? मेरा नाम साद मोहम्मद है और मेरे चैनल में आपका खैर मकदम है। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। اهلا بكم في الحلقه العاشره من سلسله تعلم قواعد اللغه الارديه على قناه هدر المالي. في الحلقه دي ان شاء الله هنتكلم عن بناء الجمله الفعليه. بناء الجمله الفعليه في اللغه الارديه. قبل ما نقول اي حاجه احنا لازم نعرف ان في ركنين اساسيين لبناء اي جمله في اي لغه من لغات العالم كلها. اي لغه من لغات العالم كلها لو جبت اي جمله منها هتبص فيها هتلاقي في فعل وفي فاعل. زي ايه مثلا؟ زي جلس محمد مثلا. جلس هنا الفعل ومحمد هو الفاعل. محمد هو اللي جلس والفعل هو فعل الجلوس. تمام. طيب ده في اي لغه من لغات العالم كلها. طب لو عايزين نفصل اكتر، يعني لو عايزين نطول في الجمله اكتر ونبين ان محمد ده مثلا، يعني مثلا جلس محمد مع احمد، حطينا هنا جار ومجرور زودنا. طيب امام البيت الساعه السادسة صباحا. تمام. دي كلها تراكيب، مضاف مضاف اليه صفه موصوف، ظرف جار ومجرور. ممكن نحط التركيب اللي احنا عايزينها، بس لازم شرط اساسي نحط الفاعل والفعل نحطهم في مكانهم، وبعدين بقى نحط التراكيب زي ما احنا عايزين. تراكيب زي ما احنا قلنا: الصفه الموصوف، المضاف المضاف اليه، الظرف، الجار والمجرور. وكل التراكيب دي شرحناها في الجمله الاسميه في الحلقات اللي فاتت، لو محتاجها ارجع لها. يعني مثلا عايزين نقول مثلا جلس محمد. جلس محمد مع احمد. جلس محمد مع احمد امام البيت. جلس محمد مع احمد امام البيت في الساعه السادسة صباحا. تمام. يبقى احنا الاساس عندنا اللي هو جلس محمد، الفاعل والفعل، وبعدين بقى بنحط كل التراكيب اللي احنا عايزينها. طيب لو احنا عايزين نطبق الكلام ده في اللغه الارديه بقى، لو عايزين نطبق الكلام ده في اللغه الارديه هنلاقي اول حاجه ان الفعل عندنا في اللغه الارديه هو بيجي اخر حاجه في الجمله خالص. اخر حاجه في الجمله خالص هو الفعل. الفعل في اللغه الارديه. طيب يعني احنا بنحط الفاعل في الاول والفعل في الاخر، ونحط بقى كل اللي احنا عايزينه في النص. في المثال اللي احنا لسه قايلينه دلوقتي مثلا جلس محمد. جلس محمد هنا فاعل وفعل. طيب احطهم ازاي؟ خلاص هو مفيش الا جلس محمد، خلاص جلس محمد. محمد يعني محمد، ويجلس من فعل الجلوس اللي هي بيتهنا. تمام. يبقى جلس محمد في الماضي، هتتصرف في الماضي يبقى محمد بيتها. خلاص كده جلس محمد. طيب لو عايزين نطول بقى في الجمله زي ما احنا كنا بنقول مثلا في العربي، كنا بنضيف الصفه موصوف مضاف ومضاف اليه جار ومجرور، كنا بنضيف الكلام ده كله في العربي. طيب في الاردو برضه هنضيف، يعني مثلا عايز اقول جلس محمد مع احمد، بالاردو اقول محمد احمد كيسات بتها. حطيت محمد في الاول وبتها في الاخر اللي هو جلس، يبقى جلس محمد. وفي النص هقول، ما هو احنا قلنا ان الفعل في الاول والفعل في الاخر، خلاص يبقى احنا بقى بنحط اي حاجه، كل التركيب اللي احنا عايزين نحطها بنحطها في النص. يبقى جلس محمد، محمد بتها. جلس محمد مع احمد، محمد احمد كيسات. كيسات دي يعني مع. محمد احمد كيسات بتها. جلس محمد مع احمد. طيب جلس محمد مع احمد امام البيت، يبقى محمد احمد كيسات. محمد احمد كيسات. محمد مع احمد كيسات مع احمد امام البيت. جهر كيسمني. جهر يعني منزل. كيسمني. كيسمني يعني امام. يبقى محمد احمد كيسات جهر كيسمني بتها جلس. يبقى لما نيجي نترجمها للغه العربيه هنقول اخر حاجه في الجمله ايه؟ اللي هي جلسه، صح؟ اللي هي بتها اللي احنا حطيناها اخر حاجه في الجمله جلسه. طيب الاول ايه؟ محمد اللي هو الفاعل، يبقى فاعل وفاعل. جلس محمد. جلس محمد مع مين؟ جلس محمد مع احمد، يبقى احمد كيسات. جلس محمد مع احمد فين؟ قدام المنزل، امام المنزل، يبقى جهر كيسمني. يبقى محمد احمد كيسات جهر كيسمني بتها. طيب عايزين نطول في الجمله كمان ونحط كمان مثلا وليكن وقت، مثلا جلس محمد مع احمد امام البيت في الساعه السادسة صباحا مثلا. يبقى هنقولها ازاي؟ يبقى محمد، خلاص ده الفاعل، والفعل هنحطها في الاخر خالص بتها. يبقى محمد احمد كيسات مع احمد جهر كيسمني امام البيت صبح تشيباجي في الساعة السادسة صباحا. صبح تشيباجي في الساعة السادسة صباحا بتها جلس. يبقى جلس محمد مع أحمد في الساعة السادسة صباحا. تمام. يبقى احنا ملاحظين ان الفاعل عندنا في الاول ما بيتغيرش، الفعل عندنا في الاخر ما بيتغيرش، والتراكيب بس اللي احنا بنزودها في النص. مع احمد امام البيت في الساعه السادسة صباحا. اي تراكيب انت عايز تحطها في النص بين الفاعل وبين الفعل. طيب في ملحوظه هنا: ممكن أن نغير في تراكيب الجملة دون التأثير في صحتها قواعديا. يعني إيه؟ إحنا ممكن نغير في التراكيب نفسها، يعني أحمد كيساتي ديت وجهار كيسمني، إحنا ممكن نبدلهم. ممكن نقول محمد
جهار كيسمناه، احمد كيسات. خلاص، هو احمد كيسات دي على بعضها تركيب اسمه مع احمد. جهار كيسمناه دي على بعضها تركيب اسمه امام المنزل. صبح تشيباجي في الساعه 6 صباحا دي على بعضها ما ينفعش نفصل بين كلماتها. تمام، يبقى احنا ممكن نغير في التركيب دي، نغير في اماكنهم، بس التركيب يبقى على بعضه. يعني التركيب على بعضه يعني احمد كيسات، مش ينفع نقول كيساتها احمد، لا غلط، دي تركيب. جهار كي سمنيه ما ينفعش نقول سمنيكي جهار، لا برضو غلط. خلاص، هو التركيب ده على بعضه كده. احنا ممكن بقى نشيل التركيب على بعضه كده ونحطه بقى في اي حته، نحطه في الاول نحطه في الاخر، احنا حرين. مثلا محمد احمد كيسات جهار كي سمنيه صبح تشيب بجيبتها. محمد جالس مع احمد امام البيت في الساعه 6 صباحا. احنا ممكن نقول يعني مثلا قلنا الصبح تشيب بجي ده في الساعه 9 صباحا، جبناها في الاخر. ممكن بقى نجيبها في الاول، محمد صبح تشيبا جي في الساعه 6 صباحا. في الساعه 6 صباحا احمد كيسات مع احمد جهر كيسمناه بتها جلس مع احمد. يبقى الشاهد ان احنا بنحط التراكيب زي يعني بنحط التراكيب، بناخد التركيب زي ما هو ما بنغيروش، وبنحطها في اي حته في الجمله ما بتفرقش. تمام، المهم عندنا ان الفاعل يكون في الاول والفعل يكون في الاخر والتركيب يكون كامل، مش مفصول بين كلماته. بس كده، ده كل اللي احنا عايزينه. الفاعل في الاول، الفعل في الاخر، التراكيب كامله مش مقصوصه. تمام، ونحط التراكيب زي ما احنا عايزينها. بس كده، هو ده بناء الجمله الفعليه في اللغه الارديه او اللغه الهنديه. دي انا حبيتها تكون حلقه كده، بس قبل ما نخش في الافعال ونتكلم على اقسام الافعال بقى وندخل في باب الافعال نفسه، يبقى دي حلقه كده بس زي مدخل كده علشان نتمهد الطريق للي جاي ان شاء الله. هنبدا من الحلقه الجايه، هنعمل مدخل في دراسه الافعال، هنتكلم على الافعال نفسها من حيث شكلها ومعناها. يبقى وبعد ما نتكلم عن الفعل من حيث شكله ومعناه وموضوعه، هنخش في الازمنه، هنتكلم في الازمنه كلها وهتبقى مبسطه وميسره ان شاء الله، هتفهمها باذن الله. في النهايه، لو كنت لسه ما عملتش سبسكرايب في القناه، اعمل سبسكرايب دلوقتي وشير الفيديو عشان يوصل لاي حد محتاج.